السلام عليكم. اجيو تشوفوا محل جديد ديال اواني شعيب. بغيت اي واحد غيشوف هذا ال live يكتب لينا مبروك المحل الجديد اللي درنا في مدينة الرباط. اواني شعيب كيفتح لكم محل جديد، الفرع الثاني. كاين عندنا الفرع الاول في المنال، ودابا درنا لكم الفرع الثاني اللي قريب لباب الحد عند اواني شعيب، اللي غتستافدوا منه بنفس la promotion اللي كاينه في مدينة الدار البيضاء. حتى المحل الجديد غتاخذوا فيه باكية ديال الكيسان ب5 دراهم، باكية ديال الكيسان ديال الاتاي ب5 دراهم. اواني شعيب الفرع الجديد ديال مدينة الرباط غتاخذوا كذلك باكية الكيسان ب5 دراهم، غتاخذوا ال moule ب 20 درهم، غتاخذوا ال plateau effet cuir فقط ب 400 ريال، 20 درهم، 400 ريال فقط. كاين عندنا كذلك عده مفاجات في هذا ال live هذا وفي هذا ال promotion وفي هذا ال solde. بقاو معايا نعت لكم المحل ديالنا ديال اواني شعيب مدينة الرباط الفرع الجديد، باش تجيو غدا ان شاء الله السبت والحد من 10 الصباح حتى 10 ديال الليل. كلشي كتب لينا في التعاليق مبروك اواني شعيب الفرع الجديد ديال مدينة الرباط. شوفوا معايا، هذا هو المحل الجديد ديالنا في مدينة الرباط، جا حدا terminus ديال الطاكسيات ديال الخميسات وتيفلت. اواني شعيب مدينة الرباط جا حدا ال terminus ديال الطاكسيات ديال الخميسات وتيفلت، ومن لهيه كاين واحد الباب ديال الديوانه وكاين القنطرة او ال souterrain اللي كتهبط المارينا. كيف كتشوفوا كاين عندنا هذا الحيط هنايا يمكن ديال المدينة القديمة اللي كتسمى الملاح. اللي عرف شي نعت مزيان اكتبوا لي في التعاليق باش نعتوا لكم اواني شعيب مدينة الرباط الفرع الجديد هو هذا. كاين هنا station Total، كاين هنا ال terminus ديال الطوبيس، station Shell، station Shell، وكاين هنا ال terminus ديال الطاكسيات ديال الخميسات وتيفلت وباب الديوانه. اي واحد كتعرفوه ساكن في مدينة الرباط ولا مدينة سلا كتبوا لي في التعاليق اواني شعيب حل محل جديد وطاقيوه في التعاليق. شوفوا معايا الثمن ديال هذه 80 درهم. هاد ال pack كامل غتاخذوه فقط ب 1600 ريال عند اواني شعيب مدينة الرباط الفرع الجديد اللي جا ملاصق مع الباب ديال الديوانه. غتاخذوا بلاطو ب 1600 ريال عواد 3600. غادي ندير معكم واحد القضية زوينة مني وانا دابا يلاه بادي ال live. اي واحد، انتم شوفوا معايا مزيان، 10 الناس غاديين يجيو عندي دابا دابا، كلهم غاديين ياخذوا هذا البلاطو فابور. يلا زيدوا، 10 الناس من مدينة الرباط غاديين يجيو عندي دابا المحل ديال اواني شعيب الرباط جديد، دابا دابا وانا داير live، اللي ملاصق مع باب الديوانه. 10 الناس كلهم غادي نعطيهم هذا البلاطو فابور. يلا دابا الاخوان التحقوا بينا دابا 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 تاخذوا cadeau فابور من عند اواني شعيب. بقاو معايا، بلاطو ديال 3600 غادي تاخذوه ب 1600 ريال. كاين عندنا هادي 10 دراهم، هادو خمسة ب 20 درهم، هادو جوج ب5 دراهم. كاين عندنا كذلك هادي الثمن ديالها غتاخذوها فقط ب 10 دراهم. هادي كدير 60 درهم الاخوان، هادي ب 60 درهم. بمناسبة افتتاح اواني شعيب الرباط غنديروا ليها 400 ريال، 20 درهم. يلا الاخوان، جميع محلات اواني شعيب غتاخذوا هادي ب 400 ريال. ايه، بمناسبة افتتاح اواني شعيب مدينة الرباط غتاخذوا هاد ال pack كامل عوض 50 درهم ولا 60 درهم غتاخذوها ب 400 ريال. انا غنعطيكم بزاف ديال المفاجات في محلات اواني شعيب كاملين، حتى في كازا غتاخذوا هذه ب 400 ريال، حيت الافتتاح ديال اواني شعيب الرباط جديد غتاخذوا هذه ب 400 ريال. كلشي كتب لينا نجي عندك دابا، ولكن خفت تلقاك ساد. حنا مازال هنا ل 10 ونص، حنا مازال هنا حتى ل 11 ونص. دابا غتجي غتاخدي هذا البلاطو فابور. يلا باش نعرفكم واش عرفتوا المحل ولا لا. 10 الناس غاديين يجيو غياخذوا هذا البلاطو فابور. يلا زيد، غندير معكم واحد القضية زوينه. الياس الاولاني غياخذ هذا البلاطو فابور. الاول شدو عندك، اللي غادي يجي هو الاول دابا المحل غياخذ هذا البلاطو فابور. الاولاني غياخذ هذا البلاطو فابور. اي زيد زيد. الثاني اللي غادي يجي دابا غياخذ هاد جوج ترموسات فابور. دابا جوج ترموسات غادي ياخذهم فابور اللي غادي يجي دابا. والثالث والرابع والخامس غادي ياخذ هاد البلاطو فابور. اجي نعت لكم المحل، زيدوا زيدوا نعت لكم المحل. اواني شعيب، مدينة الرباط، الفرع الجديد، الفرع الجديد. الاخوان شوفوا معايا، غنعاود نخرج نعت لكم. اخوان كلشي partager ال live بمناسبة افتتاح اواني الشعيب، المحل الجديد ديالنا في الرباط. زدنا نقصنا عليكم الثمن. عافاكم اللي كيعرف شي واحد ساكن في الرباط يطاقيه في التعاليق. اللي كيعرف شي واحد ساكن في الرباط يطاقيه في les commentaires. ودابا ما تعكسوش، دابا جيو عندنا. خذ plateau inox فابور الاولاني، الثاني غياخذ ترموسات فابور، والاخرين غادي ياخذوا بلاطوات effet cuir فابور. شوفوا معايا، هذا هو المحل ديال اواني الشعيب الرباط. المحل ديالنا جا ملاصق مع ال terminus ديال الطاكسيات ديال الخميسات، جا ملاصق مع الباب ديال الديوانه. غيبان لكم واحد الجامع هنايا. اواني الشعيب، مدينة الرباط، مرحبا بكم. اللي غادي يجي عندنا دابا غادي ياخذ cadeau دابا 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 دابا. اجي نكملوا معاكم ال promotion اللي عندنا. زيد شوفوا معايا، هاد ال pack كامل غتاخذوه ب 30 درهم، 600 ريال، قريب لصومعة حسان. شكرا، عافاكم كلشي partager ال live. اللي كيعرف شي واحد ساكن في الرباط يطاقيه في التعاليق. بغيت هاد ال live يشوفوه الناس ديال الرباط كاملين، مدينة الرباط. حلينا لكم فرع زوين. شوفوا معايا، شوفوا معايا المحل الجديد. شوفوا معايا، هذا هو المحل الجديد ديال مدينة الرباط. اللي كيعرف شي واحد ساكن في الرباط، احسن خبر سمعناه، واحد السيدة قالت لك احسن خبر سمعته اليوم. شوفوا معايا المحل، شوفوا شوفوا شوفوا، تبارك الله. اواني الشعيب، المحل الجديد ديال مدينة الرباط. شوفوا معايا، هذا كاين غير في الرباط، 10 دراهم عند اواني الشعيب الرباط، صومعة حسان. اواني الشعيب الرباط، اللي ملاصق مع الباب ديال الديوانه. غتاخذوا هذا ب 10 دراهم والكبير ب 20 درهم. هذا ما بقاش في المحلات ديالنا الاخرين، هذا خبيناه لكم المحل الجديد. زيد 30 درهم، 30 درهم، حتى هذه ما بقاتش في المحلات ديالنا الاخرين. اللي بغى هذه ب 500 ريال يجي المحل الجديد ديال اواني الشعيب الرباط، اللي ملاصق مع صومعة حسان، اللي ملاصق مع باب الديوانه. لا، لاصق مع الطاكسيات ديال الخميس. اللي ملاصق مع الطاكسيات ديال الخميسات وتيفلت. سيدي قاسم شاب وحدنا منه. والناس اللي غاديين يجيو عندنا دابا، اول واحد، راه باقي لحد الساعة ما باقي ما جات، الاولاني غياخذ هذا البلاطو فابور. ها هو دابا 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 فابور. شوف الياس، ما تقولش لي ها ولا ما. الاولاني غياخذ هذا البلاطو فابور، والثاني غياخذ ترموسات فابور، وثمانية الاخرين غياخذوا plateau effet cuir فابور. دابا دابا الاخوان، دابا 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 غتلتحقوا بينا اواني شعيب. نكمل معكم ال promotion الاخوان. شوفوا معايا، كاين عندنا هاد ال air fryer الاخوان، 12 لتر، فيها ثمن واعر. كاين عندنا العجانه، كاين عندنا هذه درنا ليها 400 ريال بمناسبة افتتاح المحل الجديد، درنا ليها 400 ريال. مبروك عليكم. شوفوا كي دايره، شوفوا معايا، 400 ريال الاخوان، 400 ريال فقط، 20 درهم باش غتاخذوا هادي. كاين عندنا هاد ال bonbonnière باللعيبات ديالها 99 درهم، هذا 60 درهم، 50 درهم، 50 درهم. لا مازال ما كاينش. لا شوفوا معايا، لا ماشي هو، ماشي هو. جا واحد السيد دخل، قالوا لي اول واحد، قلت لهم لا ما عرفوا والو. لا لا، خصو يجي ويقول لينا انا اول واحد جيت من ال live. خصو يقول لينا انا اول واحد جيت من ال live. Une fois يدخل يقول لينا انا اول واحد جيت من ال live. هذا غير دايز، هذا غير دايز. هذا. هذا غير دايز، هذا غير دايز. الاولاني اللي غادي يجي عندنا دابا الاواني الشعيب الرباط غياخذ البلاطو فابور، والثاني غياخذ جوج ترموسات فابور، وثمانية الاخرين غياخذوا plateau effet cuir فابور. راه باقي لحد الساعة ما جا حتى واحد. اللي بغى البلاطو فابور يجي دابا. نعت لكم المحل فين كاين. شوف، سوبيرو جبابنها ب 99 درهم، جوج بلاطوات ب 60 درهم، 50 درهم، 50 درهم، 50 درهم، 50 درهم، 50 درهم. هذه عوض 70 درهم الوحده، غتاخذوا ثلاثة ب 99 درهم. العجانه تبارك الله، كاع داكشي اللي كتشوفوا في كازا وبنفس الثمن، غير باش تكونوا عارفين. ها هي 20 درهم. شوفوا معايا ديال الكرانيت 400 ريال. شوفوا معايا هادو الثمن ديالهم 10 دراهم. مبروك عليكم يا الناس ديال الرباط. كلشي كتب لينا في التعاليق مبروك عليك شعيب، اواني شعيب مدينة الرباط. باكية ديال الكيسان 5 دراهم، باكية ديال الكيسان 5 دراهم، هذه حتى هي 5 دراهم. شوفوا معايا طاجين بالبلاطو ديالو غتاخذوا فقط ب 30 درهم. اواني شعيب مدينة الرباط. اللي غادي يجي غدا، اللي غادي يجي عندنا غدا الاواني شعيب الرباط المحل الجديد، يكتب لينا انا في التعاليق فين كاين المحل في مدينة الرباط. مدينة الرباط الاخوان، انا دابا غنعد لكم المحل فين كاين. شوفوا معايا هاد ال carafe الثمن ديالو 30 درهم، 600 ريال، 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم. تفصيل ديال بسطيله وال dessert 1200 ريال، 60 درهم. انا دابا غنعت لكم المحل الاخوان، بقاو معايا. 5 دراهم، 5 دراهم، جوج ب10 دراهم، 5 دراهم هاد البلاطو، 10 دراهم. شوفوا معايا ارخص محل في المغرب كيبيع لكم ال solde هو اواني شعيب الاخوان. اجوا تشوفوا معايا هادشي اللي هنا. مرحبا بكم، كلشي partager ال live الاخوان. كاين عندنا هذا ب 99 درهم، 99 درهم. Mixeur بال bannière ديالو، mixeur بالطراب ديالو 99 درهم. المقراج 99 درهم، كذلك 99 درهم. شوفوا معايا الترموسات غتاخذوهم عند اواني شعيب مدينة الرباط، جوج ترموسات ب 99 درهم. كتبوا لنا في التعاليق مبروك المحل الجديد. بارطاجيو لي ال live، عطيني الناس تبارطاجي ال live عافاك، جبدي لي ال live، بغيت كلشي partager ال live. الناس ديال سلا كلشي partager ال live الاخوان. شوفوا معايا هاو كلشي يدير ليا j'aime ويبارطاجي ال live. بارطاجيو ال live من هنا، من هنا هاد السهم وبارطاجي ال live. كلشي partage، كلشي يدير j'aime ويبارطاجي ال live الاخوان، كلشي partager ال live. 99، 99، 99، 99 درهم، 99 درهم، 99 درهم، 99 درهم. جوج ترموسات ب 99 درهم. كاين عندنا كذلك هاد ال pack كامل، شوفوا معايا هذا بالعواشق ديالو ب 99 درهم. كاين العجانه ايتيمات 599 درهم، ال aspirateur 299 درهم عوض 14000 ريال، solde ديال رمضان. وكذلك شوفوا معايا هذه بمناسبة افتتاح أواني شعيب مدينة الرباط، حلينا لكم محل جديد هنا ودرنا لكم هذه 400 ريال، ها هي 20 درهم، 20 درهم. اول واحد غادي يجي عندنا دابا، دابا 11 قل ثلث، اول واحد غادي يجي عندنا دابا غياخذ هاد ال plateau inox فابور عند اواني شعيب مدينة الرباط. الثاني غادي ياخذ جوج طرموسات فابور، وكذلك 10 الناس غادي يجيو وحدين اخرين غياخذوا هاد ال plateau effet cuir فابور. بقاو معايا الاخوان، نعت لكم المحل ديالنا. كتبوا لي واش عجبكم المحل الجديد اواني شعيب مدينة الرباط. المحل الجديد ديالنا هو هذا كيف كتشوفوا، غادي نحلو من 10 الصباح حتى 10 ديال الليل. غدا السبت والاحد غادا تكون نايضه بالعروض. اواني شعيب مدينة الرباط، المحل الجديد ديالنا هو هذا. بقاو معايا نعطيكم ال localisation كثر لا تكونوا ما عرفتوش المحل. بقاو معايا، اللي عرف المحل يكتب لي انا عرفتو. الناس ديال الرباط بغيتكم كاملين الاخوان. شوفوا معايا اواني شعيب مدينة الرباط، المحل ديالنا هو هذا. جا ملاصق مع ال terminus ديال الطاكسيات ديال الخميسات، الطاكسيات ديال الخميسات او الطاكسيات ديال تيفلت. ال terminus ديالهم هو هذا، وتما كاين باب الديوانه كيف كتشوفوا. كاين هنا شارع الحسن الثاني هو هذا. الله يحفظك. اواني شعيب، مدينة الرباط، المحل ديالنا هو هذا. صوفيا رحمه، مرحبا بك. اي واحد طلع ليه هذا ال live يبارطاجي ال live، بغينا le maximum ديال ال partage. الاخوان غتاخذوا عندنا جوج ديال les moules ب50 درهم، حتى هادو غتاخذوا جوج ب50 درهم. هادو غتاخذوا عوض 3600 درنا لهم غير 80 درهم، 1600 ريال. كاين عندنا الفرانين ايتيمات فيهم ثمن واعر. كاين عندنا هادي ب 50 درهم، 50 درهم جوج عوض 2400، 50 درهم جوج مولات ب 50 درهم، جوج مولات ب 50 درهم. سوبيرو جبابنها عوض 3600 غتاخذوها ب 99 درهم. كاين عندنا بلاطو مون 3600 درنا ليه 70 درهم فقط. باب شاله، فين هو باب شاله؟ باب شاله هو هذا اللي بقى على اليسار ديالي. الا وصلتوا لباب شاله زيدوا شوية على اليمين ديالكم غتلقاو المحل على اليمين ديالكم، اواني شعيب، مدينة الرباط. مبروك عليك، شكرا. كلشي partager ال live. غندير معكم واحد الجولة واعرة في هاد ال solde اللي عندنا. هاد ال promotion كاين في جميع محلات اواني شعيب. غتاخذوا هذه ب 30 درهم، 600 ريال. قريب الباب، الا وصلتي لباب الحد غادي تجي نيشان غتلقاي المحل على يدك اليمين، غتلقاي المحل على اليمين ديالك. نعم، طاكسيات ديال تيفلت راه بقاو على اليمين ديالنا. شكرا. قريب الحبيب، الحبيب مبروك المحل الجديد. شكرا. بقاو معايا نضرب معكم واحد الدورة في المحل ديالنا كامل. اول ملتحقه بينا جات عندنا واحد السيدة دابا اللي غادا تاخذ. ما ندوزكش في ال live، ما نبينكش. اجي زيدي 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 زيدي. اول ملتحقه بينا وغادا تاخذ بلاطو. فين كتسكني؟ في الملاح. وعرفتي المحل فين كاين؟ الباب الديوانه معروف. ايوا دابا انت دابا اليوم عندنا الافتتاح. مرحبا بالناس ديال الرباط كاملين. انت ربحتي معنا بلاطو فابور، بصحتك وراحتك. شي واحد غير دايز. اه لا لا، ال client ديالي كنعرفو. لا، اللي دايزين ما نعطيهمش انا. عرفتي شكون اللي باغي ياخذ؟ قلتي غير دايز. عرفتي شكون اللي باغي ياخذ البلاطو؟ بغيت اللي اجي هنا باش انا بغيتو اللي غياخذ عندي البلاطو اللي كيعرفني. ما غنبينكش في ال live على فكره. اللي غيجي ياخذ ال live ما ندوزوش في وجهه. نعطيك انا بلاطو ونبقى نوريك في وجهك، نوريك العباد الله. اللي غيجي ما نبينوش في وجهه. عرفتي سمعتو قال لك لا يجي شي حد دابا راه هذا غير دايز. اه لا، هذا كدايز، والله ما ياخذها. شوفي. شنطي ويقول لي واحد الراجل عندك اختي عندك. المهم دابا انت هي الاولى جيتي خديتي هذا، والثاني كان ما متفقه مع حتى شي واحد جايبه ياخذ تيرموسات. لا صافي مزيان. يلا انت هي الاولى خديتي البلاطو. دخلي لباب الحد، جاراتك كاملين قولي ليهم اواني شعيب حل محل جديد وقرب لينا، وغدا 10 الصباح كوني هنايا باش تاخدي هذا كله ب 80 درهم، وباش تاخدي باكيات الكيسان ب5 دراهم. شوفي معايا، وغتاخدي هادو خمسة ب 20 درهم وبزاف ديال ال promotion. شكرا، مرحبا بك، الله يحفظك. شكرا، تبارك الله عليك، بالصحة والراحه، بالصحة ال cadeau. ما كاين غير الكادوات والفابور، ودائما قولوا لينا غير شكرا اواني شعيب. الله يحفظك، بالصحة والراحه، بالصحه، بالصحه. الثاني غياخذ تيرموسات، الثاني غياخذ تيرموسات، الثاني. ما بغيتش هذا الراجل يسمعني حيت دايز يقول لي انا الثاني ديما الكادوات. الثاني غياخذ تيرموسات. اللي غادي يجي دابا عند اواني شعيب غياخذ تيرموسات. دابا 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 الثاني غياخذ تيرموسات، الثاني دابا، والثالث غياخذ، وثمانية الاخرين، ثمانية الاخرين كلهم غياخذوا هذا ال plateau effet cuir. يلا بالي وبالي وبالي ونكملوا معكم ال promotion. اجي نعطيكم المحل فين كاين. غدا غنحلو من 10 الصباح حتى 10 ديال الليل. هاي السيدة شفتوها مباشره، عطيتها بلاطو فابور cadeau. زيد زيد الثاني الثاني، شكون اللي غيجي ياخذ تيرموسات دابا؟ اواني شعيب، مدينة الرباط، حدا ال terminus ديال الطاكسيات ديال الخميسات وتيفلت، وحدا باب الديوانه. راه هو باب الديوانه، بلاتي نعسو لكم، بقاو معايا. راه هو باب الديوانه، هو هذا باب الديوانه. اواني شعيب، مدينة الرباط، المحل ديالنا في الرباط هو هذا، جا حدا station Shell، حدا ال terminus ديال الطاكسيات ديال الخميسات وتيفلت، الخميسات وتيفلت. بغيتكم كلكم غدا تجيو عند اواني الشعيب، الطاكسي غيحطكم حدا المحل. الخميسات وتيفلت ووزان، بغيتكم كلكم غدا تجيو عند اواني الشعيب. شوفوا الطاكسي فين غيحطكم، الطاكسي غيحطكم حدا باب المحل، غتقداو وغتركبوا في الطاكسي تمشيو ترجعوا لتيفلت والخميسات. يلا شكون اللي غادي يلتحق؟ نعم، باب الديوانه هو اللي عرفوا الناس بزاف صراحه، حتى في التعاليق قالوا كتبوا لي باب الديوان. خليوني نكمل معكم ال solde. الاخوان، هادو ب 150 درهم، هادو 130 درهم. كوكوطات، les micro-ondes عندنا، الفرارن، كاين عندنا كلشي كلشي. شوفوا تبارك الله المحل. زيدي، ما نبينكش في وجهك، زيدي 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 زيدي. الثانية الثانية الثانيه، زيدي، ما غنبينكش في وجهك، ما كن زيدي زيدي زيدي. انا لي تيرموسات فابور للثانيه، زيدي هاكي شدي. ارى لي التيرموسات عافاك، اعطيني التيرموسات فابور، ارى لي. ايوا الثالثة والرابعة والخامسة غياخذوا على بلاطوات. لا ما تعطينيش هادو ديال 60 درهم، جيب لي ديال ال métal. قال لك ها كنتفلاو هنايا، جيب لي ديال ال métal، جيب لي ديال ال métal اخويا. الناس ديال الرباط على رخاص علينا بساله هادي. ها جيب لي تيرموسات، جيب لي ديال ال métal. اواني شعيب، مدينة الرباط، ملاصقين مع باب الديوانه. ياك حتى انا فرحان بزاف حين جيت عندكم لمدينة الرباط. هذا هو المحل الكبير ديالنا في مدينة الرباط حدا باب الحد. مرحبا بكم. طاكسيات الخميس، اعطيني شي نعت اخر زيدي. طاكسيات الخميسات، باب الجامع، باب الملاح الصغير، يا باب الملاح الصغير مقابل معانا. زيد شوفوا الناس كيجيو كيربحوا في الكادوات. يلا اش بغيت؟ زيد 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 زيد. ها هو هذاك هو باب الملاح الصغير. شوف الله يدا الله يدا غدا. شوفي بصحتك الفابور، بصحتك. شوفي غدا جيرانكم كاملين. مرحبا والله. اش غتقولي لهم؟ حل حدانا. يلا بصحتكم وراح. ها هي السيدة اشنو خدات، اشنو بغات، شنو هما؟ Les bonbonnières. بالصحة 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 والراحه. مبروك عليكم اواني شعيب، مدينة الرباط. قريب لك اوتيل فرح، قريب ليا اوتيل فرح، كلشي يعرف. عافاكم الاخوان، عندي واحد الطلب، اي واحد كيعرف شي واحد ساكن في الرباط يطاقي في التعاليق. طاقيو ليا الناس ديال الرباط في التعاليق، الناس ديال التعاليق بغيتكم طاقيوهم ليا في les commentaires. دابا غدا السبت غنحلو من 10 الصباح حتى 10 ديال الليل. ارخص محل في المغرب كيحل لكم الفرع الثاني في مدينة الرباط. يا انا فرحان، انا فرحان. غدا غيجيو عندنا الناس وغنشوفوهم وغنعطيهم السلعة وغنرحبوا بهم، نكملوا معاهم ال promotion. ياك صافي، خليني نكمل ال solde. هذا غتاخذوه ب 30 درهم، 600 ريال. زيد باقيين 8 الناس غياخذوا بلاطوات effet cuir، حيت الاولاني جا خدات البلاطو، الثانية خدات الترموسات، وثمانية الاخرين غياخذوا بلاطو. 10 دراهم، 5 ب20 درهم، هادو الكبار 3 ب20 درهم. حتى قنيطره قريبه، حتى قنيطره قريبه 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 قنيطره. شوفوا معايا هذا ب 400 ريال، هادو جوج ب 15 درهم، حتى هادو جوج ب 300 ريال، جوج طباصل ب 300 ريال. اخوان، كتبوا لنا في التعاليق شكرا اواني شعيب. كلشي كلشي كتب لنا في التعاليق شكرا اواني شعيب. كلشي هذا غتلقاوه فقط عند اواني شعيب ب 10 دراهم. شوفوا معايا البلاطو كيدير ب 10 دراهم. ال air fryer، ها هي ال air fryer، جبنا لكم 12 لتر، 12 لتر. فين هي 12؟ 12 لتر. بصح هاي السيدة جات خدات ال cadeau وتقدات مسكينه. هي ما نبيناش في وجهها، بينتها غير في ظهرها. فرحانه، عجبها الحال، حتى انا فرحان بزاف. دابا اللي غادي يجي البلاطوات، وجد ليا 8 البلاطوات. الا جاو الناس وجد ليا plateau effet cuir، وجد ليا 8. اللي غادي يجي عندي دابا غنعطيه بلاطو فابور. زيد اللي جا الاولاني خدا ال plateau inox، واللي جا الثاني خدا التيرموس. باقي نصحاب البلاطوات فابور. هادي ب 899 درهم كيف كتشوفوا، هادي ب 599 درهم. شكون هادي ب 400، 400. زيد اختي، ولكن شوفي ال thermos وال plateau مشاو، بقى على البلاطو. ما ندوزكش في وجهك، زيدي ما كنبينش الناس في وجههم. واش شايفه ال live ولا عاد دايزه؟ شايفه ال live ولا غير دايزه؟ صافي حيدي، ما محسوباش هادي. صافي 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 حيدي. 86 درهم صافي. اللي دايزه ما محسوب. فين ما نبينوكش في وجهك. مشينا حتى للمنال دابا ملي جيتو هنايا مرحبا. قربنا لكم. دابا انت دايزه بالصدفه. بالصدفة قسما. ما كنتيش كتفرجي في ال live دابا؟ من لا. الخدمة معاك. صافي مرحبا بكم، مرحبا بكم. فرحانين بينا ولا لا؟ والله حتى فرحانة بكم. حتى ما أنا. شاء الله زعما والله الشيء ديالكم غزال. كيفاش جاك المحل الجديد ما ديالنا؟ شاء الله واعر، احسن من ديال اللي في المنال. حتى هو زوين، حتى المنال زوين، حتى المنال زوين وفيه السلعة والمعاملة رائعة. ماشي على المعاملة. صغيور هذا ما شاء الله كبير. الله مرحبا بكم. اللي قريب ليه المنال يتقدم من المنال، واللي قريب ليه حسان يتقدم من حسان. مرحبا مرحبا، شكرا. امين امين. تبارك الله الناس ديال الرباط كلهم كيعرفونا الحمد لله. هذه ماشي ما جاتش من ال live، هذه كانت غير دايزه. ها هي هذه جاية من ال live، هذه جاية من ال live، هذه جاية من ال live. هذه بقاو معايا، بقاو معايا، بقاو معايا، بقاو معايا تشوفوا، بقاو معايا، بقاو معايا. عوض 3600 غتاخذوه ب 80 درهم، 50 درهم، 80 درهم، 80 درهم، 20 درهم. اختي اذا تفرجتي في ال live ما غنبينكش، ما كنبين. زيدي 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 زيدي. شوفي التيرموس فابور، البلاطو مشى وقسما بالله. شوفي قسما بالله العلي العظيم، انت تفرجي في ال live، مولات البلاطو جات ومولات التيرموسات جات، بقاو مالين بلاطوات effet cuir. زيدي ارا لها ال cadeau ديالها. ايوا ما جيتيش انت الاولى، ما جيتيش والله العظيم. الا جاو سبقوك. هذا فابور، هذا مشى، راه الناس كيتفرجوا في ال live. هذا جات السيدة خداتو، وهذا جات السيدة خداتو. دابا ها هي الثانية. زيد جيب لي واحد اخر. زيد شوفي شوفي، شتي مولات البلاطو جات خداتو ياك؟ ومولات البلاطو خداتو راه جات تفرجي في ال live. زيدي زيدي زيدي. دابا ارا لي، عطيني 8 هنا، عطيني 8 هنا. عطيني الكبير، عطيني الكبير اكيد. والله شوف شوفي قسما بالله تا مولات البلاطو. شوفي قسما بالله تا مولات البلاطو جات راه خداتو، ساكنة هنايا قريبه، ومولات الترموسات جات. باقيين 8 غياخذوا هذا فابور، واللي غيجي ورا 8 ما عندنا ما نديروا لهم. ها هو زيد هادشي اللي بقى. المسابقة باش درتي المسابقة سبت قلت لك انا جاية دابا راهي المحل معروف. يلا قلتي انا حداك، قلت لها انا جاية 5 دقائق انا عندك. عرفتوا نعدي المحل. حداك هنايا المحل ديالكم. يلا زيد ارا لي خويا الكادوات تعطيهم لك، ما غترجعوش بلاش. زيد ارا لي، زيد ارا لي سيدي. ها وحده، لا تقداي الا بغيتي تقداي، تقداي. زيد زيدي. ها الثانية cadeau فابور، هاكي. ها الثالثة حسب معايا. ها الرابعة. زيدي، ما نبينكمش في وجهكم. ها الخامسه، نتوما وحده ياك؟ لا، ديك بوحدها. اي ياك ما جيتو في طوموبيله وحده؟ لا، علاش؟ سيري، ها السته، باقيين جوج. ليلى حابسه، حاسبه معايا، باقيين جوج، باقيين. والله حتى جات، هما الناس في ال commentaire يكتبوا. والله واش جات، سبقاتك، سبقات. قانون المسابقه: الاولى خدات البلاطو، الثانية خدات الترموسات، وانتم ستة خديتو البلاطوات. ما عندي ما غادي ندير. عافاكم اخوان، باقيين جوج. اللي غادي يجي مسخسخ من شي بلاصة بعيدة بلا ما يجي دابا، حيت غيلقى جوج جاو. بلا ما تجيو دابا، حيت ثمانية خداو الكادوات، باقيين جوج. اللي قريبه تجي، ولكن اللي يلاه غتنوض من الدار غتلقى الكادوات سالاو، غتلقى الكادوات فابور سالاو. عافاكم الاخوان، اللي غتجي دابا غتلقى الكادوات ديال فابور سالاو. الله يرحم بال الوالدين، اللي غتجي دابا غتلقى الكادوات فابور سالاو. اواني شعيب، مدينة الرباط. بقاو معايا، المحل ديالنا في الرباط هو هذا، اواني شعيب، مدينة الرباط. شوفوا معايا، المحل ديالنا في الرباط جا ملاصق مع باب الديوانه وملاصق مع ال terminus ديال الطاكسيات ديال الخميسات وتيفلت. تبارك الله، كلشي عرف المحل ديالنا. المحل ديالنا هو هذا. كاين هنايا باب شاله الصغير، كاين هنا واحد الجامع. كتبوا لنا في التعاليق مبروك. كانت كتقولها مي كانت خدا بلاطو حتى الترموسات. عافاكم الاخوان، راه جاو 8 خداو الكادوات. اللي دابا باقي في دارو بلا ما يجي، لانه حبسنا، غنعطيو 10. مرة اخرى نعاودوا معكم هذه المسابقة وكونوا على القرص. الناس اللي ساكنين في الرباط، راه ديما غنبقاو نديروا معكم هذه المسابقات ديال فابور ان شاء الله لواحد المدة ديال ثلاثة ديال les lives ولا اربعة بمناسبة الافتتاح. بقى واحد، هذا جاي من ال live. عطية عطية، صافي بقى واحد. صيفطاتك المدام، قالت لك نوض سير عند شعيب، ولا انت اللي كنتي كتفرج؟ لا لا. هي ولا انت؟ انا وياك. يلا بصحة ال cadeau، بصحة. الاخرين نتوما جيتو من ال live، صافي صافي، نتوما الاخرين مرحبا بكم. عافاكم، اللي غادي يجي دابا راه سالينا 8 ديال les cadeaux. شكرا لكم. كتبوا لنا في التعليق مبروك، كلشي كتب لنا مبروك مبروك مبروك. راكم شفتوا les cadeaux تفرقوا قدام عينيكم بطريقة مباشره. الناس اللي عرفوا المحل ديالنا وجاو عندنا خداو les cadeaux. دير كادوات في القريعه، دير كادوات في المدينه. مبروك المحل جي، شكرا. غادي هادو جوج ب 50 درهم، 50 درهم. بسوبيرا وجبابنا ب 99 درهم. بلاطو 3600، كنديروا ليه حنا 70 درهم، 30 درهم، 99، 80 درهم، 80 درهم على جوج الطبقات. كيف كتشوفوا، كاين عندنا كذلك الفران ايتيمات، عندنا الترموسات، الكوكوطات، les aspirateurs، العجانات، تبارك الله كل شيء كاين. هذا ال live ما غاديش نزيد نطولو اكثر، غير بغيت نقول لكم الاخوان، عافاكم، اللي كيعرف شي واحد ساكن في الرباط ولا في سلا قول ليه اواني شعيب حل محل جديد في مدينة الرباط. اواني شعيب، مدينة الرباط، كاين حدا باب الديوانه، حدا ال terminus ديال الطاكسيات. ليلى، ال partage عافاك، نشوفوا الناس فين وصلوا في ال partage، واش دعمونا بال partage ولا والو. عطيني عافاك، عطيني عافاك ال partage. ما تقوليش لي ما غيطلعش لينا ال live. زيدوا الاخوان، زيدوا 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 زيدوا. يا او 557، شكرا. اقسم بالله العلي العظيم الى هادشي اللي كديروا معنا زوين بزاف. 557 partage، ديروا j'aime، كلشي يدير j'aime، كلشي يدير j'aime، كلشي يدير j'aime j'aime. بارطاجيو ال live من هنا، بارطاجيو ال live من هنا. كلشي كليكي على هاد السهم ويبارطاجي ال live، السهم، بارطاجيو ال live، كلشي بارطاجي ال live، كلشي بارطاجي ال live، كلشي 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 كلشي. يلا اجي ندير معكم واحد الجولة على المحل ديالنا، جولة اخيرة باش نخليكم تمشيو تنعسوا، باش غدا تجيو ان شاء الله مع 10 الصباح حتى 10 الليل، المحل الجديد ديال مدينة الرباط. هاد الكيسان غتاخذوهم ب 60 درهم، 1200 ريال. هاد الكاس هاد البراد فيرزاتشي، شوفوا معايا براد فيرزاتشي ناضي واعر واعر، غتاخذوه فقط، شوف غتاخذوه فقط بالصغير ب 70 درهم والكبير ب 99 درهم. براد واعر الاخوان. كاين عندنا هاد البراد ديال فاس، شوفوا معايا ناضي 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 ديال بصح. كاين ارخص solde في المغرب هو اللي عند اواني شعيبات. شوف اخوان الكادوات راه كملوا 10 الكادوات عطيناهم لل clients، جاو عندنا دابا التحقوا بينا. اللي بغى يستافد من العروض ديال اواني شعيب غدا 10 الصباح يكون هنايا باش ياخذ هذا الغراف ب 400 ريال، الغراف ب 400 ريال، الغراف ب 400 ريال، 20 درهم، 20 درهم. كاين عندنا هادو ب 35 درهم، هذا ب 400 ريال كبير وغارق ب 400 ريال. هذا 5 دراهم. جبت لكم واحد البلاطو كبير غتاخذوه فقط ب 10 دراهم، غنديروا ليه 10 دراهم. الثمن ديال هذا 80 درهم، ها هي فيها جوج طبقات 70 درهم. هادو جوج ب 70 درهم، جوج ب 1400 ريال، 50 درهم، 50 درهم، 3 ب 99 درهم. وهذه درنا ليها 400 ريال، ها هي بمناسبة افتتاح أواني شعيب الرباط، عواد 50 درهم ولا 60 درهم غتاخذوها عند أواني شعيب ب 400 ريال. شكرا لكم على المتابعة. شحال في الساعة دابا؟ 11 قسم. غنعاود ندير معكم live آخر عاوتاني باش نوريكم العروض اللي عندنا. هذا ال live هذا نعت فيه غير المحلات ديالنا، أواني شعيب مدينة الرباط. المحل ديالنا في الرباط الجديد جا حدا ال terminus ديال الطاكسيات ديال الخميسات وتيفلت. اواني شعيب مدينة الرباط جا ملاصق مع باب الديوانه، باب الديوانه بقى لهيه. شكرا. هو ال terminus ديال الطاكسيات تيفلت والخميسات، باب الديوانه بقى ورا station، كاين station Shell هو هذا المحل ديالنا بقى من لهيه. باب الديوانه هو هذا. هذا هو اواني شعيب مدينة الرباط. مرحبا، كملوا 10 10 كملوا. هيا الاخرانية تشوفها مباشرة، هذه اخر وحده خدات. وعليكم السلام. ناري حشومه حشومه. جيبي لي هاد الباكيات ديال الكيسان، جيبي لي واحد 10 هنايا، جيبي لي. هانتي شوفي واحد الباروك، باروك cadeau، باروك، حيت كملنا 10 وديال سميتو ديال هذا. هانتي اختاري الكيسان ولا هذا؟ ماشي مشكل. ها يلا سيري كملنا. هاكي كملنا 10، كملنا. زيدي شدي يلا هاكي اي باروك، حيت كملنا 10 ديال سميتو. السيدة واقيلا حتى يلاه التحقت بينا من ال live ياك؟ ها من ال live. غادي نعطوك انت شي cadeau. زيدي عطيني سميتو، عطيني باكية الكيسان. اري لي، جيبي لي هاكي. شكرا. يلا زيدي بالصحة والراحة. مرحبا، ماشي مشكل. انا 400 ريال. شوفوا معايا دو 10 ب 400 ريال، 10 ب 20 درهم. لا هادو 10 ب 400 ريال، 10 ب 400 ريال. هادو واعرين بزاف رائعين. اخوان غنخليكم تمشيو تنعسوا. غدا ان شاء الله نتلاقاو معكم في جميع محلات اواني شعيب من 10 الصباح حتى 10 الليل. اجيو تستافدوا من ارخص محل في المغرب كيبيع لكم ال solde. اخوان. هاد الصوت اللي شفتو دابا كاين في محلاتنا كاملين، حتى ديال كازا، حتى ديال البرنوصي، القريعه، المحمديه، الرباط ديال المنال، المحمديه، المدينه، محلاتنا كاملين فيهم هاد ال promotion. شكرا لكم، ديروا j'aime، بارطاجيو ال live، ومرحبا بكم في جميع محلات اواني شعيب. غدا ان شاء الله السبت والحد غنتلاقاو معكم من 10 الصباح حتى 10 الليل. مرحبا، شكرا. بارطاجيو ال live، كلشي بارطاجي ال live.